اهلا بيكم حبايب من ليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. The presence of a stridor في طفل with the following X-ray اللي هي قدامنا دي is suggestive of، شايفين الحته دهيت اللي طالعه النتوءه دهيت دي، يوم ما الاقيها في طفل عنده سترايدور على طول افكر في شكلها واضح اناتوميكالي في ابيجلوتايتس. يعني ده الابيجلوتس انفليمد وظاهر احيانا في النيك اكس راي. فدي من الحاجات اللي لو لقيتها مع سترايدور اتجه لتشخيص ابيجلوتايتس اللي ليها علاج فيري سبيسيفيك زي ما هنشوف. ويا اهلا بيكم معانا في جميع محاضرات البطنه والاكس راي والاي سي جي والنيورولوجي والسايكاتري. اللينك موجوده عندنا في اللي عاوز يشوف جميع محاضراتنا، واهلا بكم دائما.